السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم معكم في هذا المقطع القصير نبين لكم بعض الوصايا والإرشادات التي يجب اتخاذها واتباعها لطالب الإنشاء، وذلك لأننا قد تلقينا أسئلة كثيرة من قبل الدارسين والطلاب في المدارس والجامعات يسألوننا عن طريق تعلم الكتابة وعن الإرشادات التي يريدون اتباعها. وقبل أن نذكر تلك الإرشادات والوصايا يجب علينا أن نعرف أن الكتابة مهارة قيمة تؤثر في مختلف مجالات الحياة، وإن إتقان فنون الكتابة يسهم في جعل الإنسان متفوقا في أي مجال يختاره. فمثلا إذا كان طبيبا وتعلم الكتابة وأتقنها يكون طبيبا ممتازا، وإن كان سياسيا وتعلم الكتابة وأتقنها يكون سياسيا متميزا ممتازا، وإن كان عالما وتعلم الكتابة وأتقنها يكون عالما ممتازا، وإن كان فقيها ومفتيا ثم تعلم الكتابة وأتقنها يكون مفتيا ممتازا وناجحا. فهذا هو الفن الذي يحمل أكبر أهمية في هذا الزمان، أو نقول يحمل أهمية كبيرة في هذا الزمان. والآن إليكم بعض الوصايا والإرشادات. الأول هو الالتزام بموضوع الكتابة. إذا أردت أن تكتب حول موضوع يجب عليك أن تلتزم به. إذا أردت أن تكتب مثلا عن التغيرات المناخية فيجب عليك أن يكون كلامك كله حول التغيرات المناخية، ولا يكون هناك أي كلام يخرج من هذا الإطار. ثانيا، يجب علينا في فن الكتابة مراعاة قواعد اللغة. في قواعد اللغة هي التي تصنع كلامنا موافقا لأسلوب أهل اللغة. فمثلا النحو والصرف يجعل كلامنا موافقا لأساليب كلام العرب وأصولهم ومناحيهم. فإذا أراد أحد أن يكتب باللغة العربية يجب عليه أن يتبع أصول النحو والصرف، وأن يكون كلامه متزينا بالمحسنات البلاغية. والوصية الثالثة هي اتباع علامات الترقيم، استخدام علامات الترقيم. هذا الفن لقد تطور تطورا بالغا في هذا الزمان، وحينما تجد أي مكتوب بدون استخدام علامات الترقيم ربما لا يريد أي قارئ متميز أن يقرأ ذلك الكلام. فإذا أردت أن تكون كاتبا ناجحا متميزا يجب عليك أن تستخدم علامات الترقيم موافقا لأصول اللغة. والأمر الخامس أو الوصية الخامسة التي يجب علينا مراعاتها أن تكتب في ابتداء المقدمة أو في ابتداء المقالة كلاما جذابا يجذب إليك القراء، حيث أنهم بمجرد قراءة أول سطر من مقالك يأتون إليك وينصرفون إلى مقالتك إلى أن يفرغوا منها ويقرؤوها كاملة. والوصية السادسة هي تجنب الألفاظ الثقيلة. كم من إخوان يكتبون بأسلوب قوي جدا لكنهم يستخدمون في كلامهم كلمات ثقيلة أو غريبة، وليست الغريبة بالنسبة إلى رجل مبتدئ، بل هي كلمات غريبة عند أئمة اللغة قد وردت في كتب اللغة والمعاجم لحفظ اللغة لا للاستخدام، لكن ربما يأخذها أحد من المبتدئين الكاتبين ويستخدمها، وهذا ما يجعل كلامه هجينا جدا. وهذه الوصايا التي نريد من الطالب أو من الكاتب أن يتبعها وأن يلتزم بها. الوصية السابعة هي ترتيب الأفكار. إذا أردت أن تكتب حول موضوع محدد فرتب أفكارك أولا جيدا، طالع حول ذلك الموضوع، اقرأ واستمع إلى كلام المهرة والخبراء، ثم رتب الأفكار الموجودة في مخيلتك، رتبها ترتيبا وكأنك تكتبها كتابة. فإذا رتبتها جيدا ثم اكتبها، وحاول أن تكتبها بأجود طريق ممكن. والأمر المهم وهي الوصية الأخيرة هي الخاتمة.
اهتم اهتماما كبيرا، ركز جيدا على الخاتمة، لأن هذه الخاتمة هي التي تحمل الفكرة الأساسية التي تريد إيصالها إلى القارئ. فإذا أردت أن يكون مقالك ناجحا لابد أن تكون الخاتمة ناجحة. فاذكر خلاصة أو فذلكة الكلام الذي تريد أو الذي ذكرته في المقال كله، اذكر ذلك الكلام واكتب ذلك الكلام وتلك الفكرة بكلمات يسيرة سهلة، حيث إن لم يقرأ القارئ مقالك كاملا وقرأ خاتمة مقالك علم ماذا تريد ووصلت إليه الفكرة الأساسية. فهذه خطوات وارشادات أردنا أن نبينها لكم لتكون كاتبا متميزا، والله يتولاني وإياك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.